سلام سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير والصحة والعافية يا ربي. على بالي اني طولت عليكم، صح اني جيتكم اليوم جبت لكم واحد ال box هايل من la marque SNL Collection. هذا المتجر جاي في سيرسو في الحفرة في تمنراست، بالقرب من المتجر الانصاري القديم اللي تعرفوه كامل تاع الاقمشة. شغلكم جايين من الانصاري رايحين ميجا بيتزا، راح تلقاو واحد المتجر في ال rose مميز جدا. donc راح نشوفوا هذا ال box واش فيه. box بزاف هايل، يصلح كهدية ليكم ولا من زوج لزوجته ولا من اخ لاخته، راح يكون هايل. surtout انا داخلين على شهر رمضان، ان شاء الله ربي يجعلنا من المغفور لهم ومن المرحومين ومن عتقائه من النار في رمضان. هذا راح يكون هايل، وراح اي وحده تعطوها لهذا، تهدوا لها هذا ال box، راح تفرح به ياسر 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 وراح تدعي لكم باذن الله. دوك نحو غير بالعقل باش نحافظوا على ال packaging لانه vraiment مميز جدا. دوك نديكوفرو واش كاين في ال box تاعنا. احلى تشكيله من خمارات la marque لولات، هايلين واحد الخمارات ما شاء الله تبارك الرحمن، جايين احنا نرطب ما شاء الله تبارك الرحمن. donc كما كنتم تشوفوا هذه التشكيلة الالوان تاعها راهي تخرج عليا. صباري نحط كل خمار على يدي باش يبين لكم باللي vraiment الوان تخرج عليا. تقدروا نتوما تخيروا الالوان اللي تحبوها، sinon تروحوا المتجر SNL Collection، راح هي ت proposer عليكم الخمارات ولا الالوان اللي يوالموا البشرة تاعكم، وراح تدوهم باذن الله وانتم راضيين، وان شاء الله يعجبكم. كما قلت لكم هذا ال box بما انه رانا جايين على شهر رمضان، باذن الله راح يكون احلى هديه، surtout اذا كانت عندكم بنتكم ولا اختكم ولا صديقتكم راح تتحجب اول خطره، راح تلبس الحجاب، راح يكون vraiment box هايل وراح تربحوا معاها الاجر باذن الله. donc في المتجر تاع SNL Collection راح تلقاو ثاني تشكيله متنوعة من العباءات، من الحجابات ولا des robes d'hôtesse جد متنوعين. sinon الا تحبوا حاجة مميزة وتحبوا تلبسوا وحدكم فقط، راح نديكم ولا ن proposer لكم متجر تاعنا اللي يخدم لكم ب des pièces uniques، يعني انت راح تلبسي وحدك فقط، وحده ما حتلبس معاك. المتجر تاعنا هو مود جهاد، normal عادي تلقاوه في متجر الكتروني. donc تروحوا على اي محرك بحث حبيتوه، تكتبوا مود جهاد، راح يديكم المتجر تاعنا. هنا رانا خيرنا في كروم معنا نكتبوا مود جهاد وراح يدينا مباشرة المتجر تاعنا الالكتروني. ننتظروا ثواني ان شاء الله وراح يدخلنا. على بالكم connexion في الجزائر طيارة bien sûr. donc كي راح تشوفوا في المتجر تاعنا، في البداية راح نشوفوا تصنيفات متنوعة من المنتجات اللي نخدموهم، وان شاء الله لتحت راح نلقاو بعض المنتجات اللي راهي متواجدة حاليا، وديما ان شاء الله حيكون عندنا جديد باذن الله. donc كما كنتم تشوفوا هذا المتجر تاعنا، اول حاجة راح تقابلكم هذه التصنيفات، وعندكم حوايج vraiment مميزة surtout لزبائننا الاوفياء، راح نقلشوهم باذن الله. نهبطوا شوية لتحت، راح نشوفوا المنتجات المميزة اللي عندنا في المتجر. تقدروا هنا تخيروا اي منتج حبيتوه، sinon تزيدوا تعاودوا تهبطوا لتحت تلقاو باقي المنتجات اللي فيها الجديدة هنايا، اللي حطيناها جديدة في المتجر تاعنا. sinon اذا حبيتوا تخيروا على حسب التصنيف اللي راكم حابينه، normal عادي تطلعوا الفوق كامل، راح تلقاو واحد الثلاث نقاط يجوا من الاعلى من جهة اليسار، هادو لهم الفوق هنايا فوق، هاد ثلاث نقاط ولا ثلاث خطوط، نكليكو على المتجر راح يدينا التصنيفات. donc عندنا عده تصنيفات، عندنا فساتين سهره، عندنا بدرون في الوقت الحالي عندنا واحد، عندنا حجابات، عندنا عباءات وقمصان وفساتين مناسبات. وعندنا تاني قفطان واحد، تحبوا تخيروا منهم. sinon تهبطوا لتحت تلقاو كامل المنتجات تاعنا بكل وحده وحدها. اذا تلفت لكم روحوا للتصنيفات خير. donc راح نبداو مثلا بالعباءات. في الوقت الحالي عندنا 11 عباءه. ندخل ونشوفوا التشكيلة المتنوعة من العباءات. كما قلت لكم راهم des pièces uniques، معناتها كي تدي وحده حاجة راح تكون ليها، مش حنعاودوا نخدموا وحده كما هي. donc شوفوا العباءات اللي عندنا، وعندنا حتى عباءه شتوية اللي اسمها شهد، كل عباءه عندها اسمها باش تكون متميزة. donc نهبطوا لتحت، هذوما المجموعة تاع العباءات اللي راهم عندنا في الوقت الحالي. نخير وحده من العباءات، مثلا خيرنا هذه عباءه غيداء، كي نكليكيو عليها راح يدينا للصفحه تاعها exacte، حنشوفوا les détails تاع هذه العباءه. تحبوا تقلبوا les photos من هذوك les flèches على اليمين وعلى اليسار، sinon تكليكيو على اي صوره راح توري لكم les détails تاع هذيك الصوره. هذه العباءة مميزة جدا، تجمع بين الثقافة العربية والافريقيه بلمسه مميزة جدا، وجاية large وعريضه، سما اي وحده تكون بصحتها تقدر تقتنيها. donc نقدروا نخيروا مثلا عباءه واحدة اخرى، خيرنا مثلا هذه العباءة تاع رجوان، نكليكيو عليها. شوفوا هنا كما قلت لكم تضغطوا على واحد من الاسهم يمين ولا يسار راح يورينا les détails اللي كاينين، sinon. تضغطوا على اي صوره من هاد الصور اللي كاين لتحت، راح يوري لكم les détails ان شاء الله. برك ال connexion ضعيفه، على بالكم، على بها les photos يطولوا ما يطلعوش. mais شوفوا لله يبارك كيفاش هايله، والتنسيق بين الثقافة العربية والافريقيه، ما شاء الله تبارك الرحمن، و la finition ما شاء الله، بلا ما نهضر راكم تشوفوا وحدكم، كل شيء مميز. donc الا كنت انت انسانه مميزة تقدري تدي علينا اي منتج حبيتيه وراح يوصلك وين ما كنتي، راح تلبسي وحدك فقط. هذه الحاجة اللي حتلقاها عندنا في متجرنا، راح تكوني مميزه. donc نشوفوا مثلا عباءه واحدة اخرى تكون مميزه، كما كنت تشوفوا كلهم مميزين. مثلا كما هذه عباءه شمس اللي جاية ما شاء الله تبارك الرحمن، الصورة وحدها تهدر. شوفوا اللون تاعها جاي flashy، شوفوا les détails تاع هذوك القطع تاع ال wax اللي كل pièce مخدومة وحدها، مخيطه وحدها، وفي الوسط كاين فصوص ولا des pierres حرين، ما شاء الله تبارك الرحمن، مميزين. donc هذه العباءة تصلح للمناسبات. نتوما واش تحبوا، كيفاش تنسقوها؟ اكيد التنسيق راح يكون بهذوك les châles اللي وريت لكم في الاول. خيروا لون يوالمها ولا يوالم البشرة تاعكم، وراح تكون كملت التنسيقه نتاعكم وتعجبكم باذن الله. donc هذا بالنسبة للعباءات، شفتوا كيفاش هي متنوعة ياسر ما شاء الله. تقدروا ترجعوا لهذوك ثلاث نقاط للفوق، تعاودوا تضغطوا على المتجر، تشوفوا تصنيف واحد اخر، تخيروا واش راكم باغيين. مثلا راح نشوفوا فساتين سهره، هنايا التصنيف الاول فساتين سهره. في الوقت الحالي عندنا ثلاث منتجات فيه. نخيروا مثلا الفستان الاول اللي هو robe saumon اللي جاية بال corset، جاية ما شاء الله تبارك الرحمن، مميزة جدا جدا جدا. هذا الفستان يلبس la taille 38 و 40، يعني taille صغيره. شوفوا les détails، les pierres كيفاش مخدومين بالبرا والخيط مميز. الصورة وحدها راهي تهدر بلا ما نهدر، ما شاء الله تبارك الرحمن. تقدروا ترجعوا للمتجر تشوفوا تصنيف آخر، مثلا حبيتوا تشوفوا أي détail واحد آخر، وتشوفوا مثلا كيما هنا فساتين مناسبات، عندنا في الوقت الحالي فيهم 4 ولا 5 منتجات. مثلا كيما هذا فستان ولا دراع تنهينان جاي بقماش البازان. قماش البازان معروف يلبسوه ناس الصحراء، مميز وجاي خفيف وبارد وجاي أنيق وتاع مناسبات. شوفوا les détails عند الرقبة، فيها كامل les pierres حرين كما راكم تشوفوا. donc حتى نتوما إذا حبيتوا تكونوا مميزين في مناسباتكم، ما عليكم الا تدخلوا المتجر تاعنا، خيروا واش راكم باغيين وتوصلكم طلبيتكم وين ما كنتوا. donc مرحبا بكم كامل، ان شاء الله نردوكم تلقاو كاع واش يعجبكم باذن الله. بضغطة زر راح تكوني مميزة وين ما كنتي، طلبيتك توصلك حتى لعندك بإذن الله. donc اغتنمي الفرصة بما أننا داخلين على شهر رمضان وكوني مميزة. مرحبا.